عودة القنوات المقفولة على النايل سات بشكل تدريجي بتردد جديد. هنخش ننزل لكم التردد في اقل من دقيقه. ندوس على menu في الريموت، بعد كده ندوس على installation او تركيب، وننزل تحت عند manual scan او اضافه تردد او قائمة ترددات او انشاء قناة او برمجه، وندوس OK. نختار من فوق القمر النايل سات 101 او 102. ننزل تحت عند قائمة ال transponder، هنبص تحت هيقول لي ادي ال TV بالاخضر، ندوس على اللون الاخضر ونكتب التردد دوت 11678 وندوس OK. ننزل تحت ندوس 27500 وندوس OK. ننزل تحت نخليها V او راسي او عمودي، بعد كده ندوس save. هيقول لي الكلمة دي، معنى الكلمة دي ان التردد ده موجود، ما قالهاش خالص. ندوس على OK وامسك exit وامسك قائمة الترددات كده لحد ما اجيبه، تمام. وننزل تحت عند network search نقفله، وبعد كده ندوس على search بالاحمر او زي ما موجود عندك في الريسيفر. هتلاقي اغلبية القنوات نازله معاك، تمام يا جماعة الخير، بشكل جديد.